السي عبد الحميد، قول لي كيف بقيتي من هادشي اللي وقع اليومين؟ tranquille الصراحه، فهمتي؟ غير هو كعرف ملي كيوقع لك ال plan في ديك اللحظه، بطبيعة الحال تكون كاعي اصاحبي. فهمتي؟ donc شحال طيحتي الموتور من مره؟ ثلاثة المرات. المرة الاولى كنت باغي نرجع عندك في ديك ال piste، كنقول لك ما طاح ياك ما وبنتي لي تعطلت. طاح لي ال sac، ولكن دابا la faute ديالي. لا، شكون قال لك اخويا؟ قلتي ما رجعتش، كنت باغي نرجع عندك، يعني بسبابك. لا، ما قلت لك بسبابك، قلت لك voilà كيفاش طاح لي الموتور، ما قلتش لك انت بسبابك. زيد قلت لك المرة الاولى بغيت ندير demi-tour ونرجع، باش كلاكسونيت عليا، بغيت نقاد الطريق، هذيك الميله اللي ملت مال الموتور كامل، حيت كاين تقلور، صافي طاح الموتور. المرة الثانية دخلنا الويوان، كنقول لك خويا هادي بسبابك. ديما صاحبي كيعلق ديما عنده واحد الشماعه كيعلق فيها ديما داكشي ديال الفشل ديالو على الاخرين. دخلنا الويوان، شكون سبابي؟ انا تعطلت حيت كطاح لي ال sac، بغى يدور عندي، انا هو السبب. ما قلت لك اخويا السبب، انا طاحك معاك. زيد. ويوان ما عنديش معاه، فهمتي؟ ما بغيتش ندخل، سبحان الله هذيك الخاطر قال لي ما تدخلش الويوان، حيت انا اصلا ما كنحملش. ولكن كنا دايرينها في ال trajet. واخا دايرين في ما ال trajet. قلتيش لي لا. دخلت بان لي قوة البشر وكذا، وانا كعدوي قوة البشر شي بلاصة بحال هكاك. دخلنا حطيت الموتور، التراب ما كانش مزيان على ال piquet، جاه رطب طاح على اليسار. رطيطب. جاه رطيطب طاح الموتور على اليسار، طاح ال casque، طاحت ال GoPro. تقشرت ديك ديال ال GoPro، ماشي مشكل. الثالثة. هذيك حطيناها عاوتاني باش نمشي نصورك، صورتك لك كنت في ال sac. المرة الثانية اللي هي اللي طاح بوحدو بالتراب. صافي الثالثة بديت كنقاد في ال sac، تبان لي الموتور باش جا اخرى وال piquet latéral عندي من هنا. لكن la faute ديالك دابا انت، دابا هو عنده ال piquet، عنده ال piquet latéral عالي، يعني الموتور فاش كتوقفوا على ال piquet latéral كيبقى يبان لك زعما راه بحال مايل غير شوي، يعني كاين بزاف ديال risque انه يطيح وانت كتقاد شي حاجة كتدفع ولا كتجر. انا نسيت. بالعكس، انا البنين اللي عندي مع داك ال sac خصني ضروري نقادو، نسيت. كان عليه خصو يوقفوا على ال piquet central باش يقاد داكشي. par contre انا عندي البنين ديالي في هذاك ال piquet ديال latéral ديال الجناب قصير، يعني فاش كتحطو عليها كيهبط الموتور، كيميل بزاف. هذا هو ال plan. وفاش توقع لك، فاش طاحت هرست اللعيبة؟ حقت تهرس ال frein ديال اليد. المهم frein ديال اليد، خصوصا ديك الفيراجات واللعيبات. هذيكم صيفطها لك داك اللي صوب لينا الموتور، عرفت؟ تسمح لي حيت عطاني النمرة ديال، قال لي انت لا طاحت شي en panne فيما كنتو هنايا عيط عليه. انا كنت بنقول له اخويا بحال على بالك تصدقات. سبحان الله. كاين هاني. هادي راه هاني. صافي دابا تجاوزت ياك؟ بخير اخويا. عبد الحميد بدا كيبكي عليا، بدا كيقول لي اتعس trip دوزتو. خويا صاحبي فهمتي، موالف كندوز شي لعيبات، يا سلام كيخرجوا حلوين. وديما اول مرة كيوقعوا لي. كيفاش اخر trip قلتي الدري ضرب راسو بسميتو؟ ماشي ليا. trip ديال داك العام، ماشي انت. كنقول لك انا. ناري. لا لا، وكاين داك النهار اصاحبي كنقول لك الدري فاش تضرب في وجهه، والله يا خويا طاح ليا الطونسيون، ماشي كنخاف ولا شي لعبه، انا حقدت فهمتي، تبرزت. طبيعة الحال. فهمتي انت اصلا جيب العيا، يلاه دخلتي للغابه وباغيها تاكل، والواعر اننا مشينا خلينا واحد الدراري في الغابة، مشينا حتى الازرو وخيطنا للدري ومشينا pharmacien ورجعنا للسبيطار دق البرا، وعرفتي ديك الطريق عرفتي ندير ازرو شي ساعة ونص مع الطوموبيل والليل، راجعين في الليل ما كاينش الضو، فهمتي ال phare المارش. شي بشوية. وصلنا لقينا واحد ناعس، وواحد قلنا هو بغاش عليه العافية، انا شنو ندير انا؟ لا يعول عليه. صاحبي كلاو بيمواش ودخلوها صاحبي، فهمتي كان بغينا غير نلقاو بلاصتهم، زعما راه غنشوفوا العافية شحال غنعرفوا بلاصتهم في الليل. بدينا كنغوتوا ويا فيكم. لا رب. يا ريعنا. صباح الخير الاخوان، صباح جديد، هذا صباح نهار الخميس، دابا 12 خلق قسمين، غنهبطوا نضربوها بشي عومه ان شاء الله انا وعبد الحميد. الا شفتوا هذا الفيديو عرفونا باقيين على قيد الحياة، لا ما شفتوش الله يرحمنا. ياك عبد الحميد؟ ويا محاولة البقاء. غادي نقلبوا على بلاصة فين نعوموا. هنا كاين التراب، هنايا الغيس، الا حطينا رجلينا هنا كتهبط. تيستينا بواحد العود حتى راه هبط كامل، عود طويل زعما. بانت لي هنا وقيلا مزيانه. عبد الحميد ما كيعرف يعوم مزيان، غيسبق هو الاول. هذا قالوا زوين. ياك عبد الحميد؟ انا هاد البلاصة قال مزيانه، هاي انا صخرت كاين الصخر شوية. ايوا غنتيستيو هاد البلاصة. واقيلا ضربنا بواحد العومه مزيانه، 5 دقائق الله يجعل البركة. البلاصة هنا خطيرة بزاف، des fois كتقيس، كتكون كتعوم عادي، كتقرب سميتو كتقيس في الغيس، خصك تهرب. والله ما خا نمشيو فحالنا، دوشنا، هذا هو المهم. يا بسم الله. المهم غنتحركوا دابا. عبد الحميد نسى هاد القنب هادي، ما فهمتش اش باغيها، باقا لنا destination وحده نريحو فيها نهار واحد ونمشيو فحالنا. المهم كنا مريحين تما، كان القروده جاو استولوا على المنطقة، حنا غنهربوا دابا، غنمشيو ان شاء الله تيكلماميم، اخر وجهه اليوم الجمعة. صافي يلاه يا عندي اخر وجهه ان شاء الله، ومن تماك غنمشيو لكازا. اليوم الجمعة غنباتو فيها ان شاء الله اليوم بالليل، ومن تماك غدا ان شاء الله في الصباح غنمشيو نتحركوا. يلاك من هنايا غنوريكم تيكلمام، اكلمام كيفاش ولات كيفاش كانت وكيفاش ولات دابا. فاش جيت ليها، كنت جيت ليها قبل من كورونا، وقيلا جوي 2019، 2019 غالبا ولا 2018. غنوريكم التصاور ديالها وغتشوفوا دابا كيفاش ولات. الصراحة كيبقى فيك الحال. ها واحد القريب فهمنيش ما فهمنيش. تلاقينا مع الدري هذا مهدي، دريويش ودفاس، عنده هاد الموتور مبريباري 110. غيشد معنا الطريق تيكلماميم، هو وقيلا غيبقى تماك، حنا غنتحركوا ان شاء الله غدا باذن الله. بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو لاكلمام بلا ما تجيبوا معاكم الخبز، حيت كاين هنايا في هاد المحلات هادو كاين الخبز والماء، غيتلقاو واحد البير قبل وكاين بير هنايا، من الاحسن تاخذوا من البير اللي قبل، قال لك احسن من هذا في la qualité ديال الماء. هذا هنا غناخذوا دابا الخبز ونديو معنا لتيكلماميم، حيت ما متاكدينش واش غنلقاو ديك المراة اللي كاينه تماك ساكنة تماك ولا لا. اللهم ناخذ بالاحتياط. دخل. ندخلو. اما هنا كاينين اللي بغى يشري داكشي ديال الشلوح، زعما ديال المنطقة، طويجنات والحانوت، زعما داكشي اللي غيخصكم غتلقاوه هنا من غير الخضرة. الخضرة من الاحسن تجيبوها معاكم. دفعوا عاد باش يدور بحال الحلوب. فهمت. وتا ما طولش بزاف هادشي علاش راك عبد الحميد. لا حيت طول كيلعب دور اصاحبي. انا باغي ركبت في TX، ركبت في ال XTX، ركبت في ال XTS وليت داير بحال ماكا، بحال هكا في حمار. يلا اكشد. لا ولكن هذاك راه ضربوا نضربو هنا في ديك الشبكة. لا ضرب فوق الشبكة. تحلاو تعرفي فين مدوز نتايا. السلام عليكم. عبد الحميد، واسي عبد الحميد، هاد المرة فاش غتزير شي حاجة في الموتور علاش توقف في الموتور؟ شنو piquet؟ سونترال. المهم راه ال GoPro هابطة بزاف، كتصور فيها الارض. كيف ما شفتوا الطريق هنا عيون ام ربيع هي اللي جينا منها، هي ديك الطريق اللي من ليه حنا غندوروا الخنيفره دابا باش نشدوا طريق اجدير. نسينا الدريات مسكينات كيبيعوا الخبز هنا، كان عندنا ناخذ من عندهم. اش الصرف عندي والو. كاينه je pense شي 7 كيلومتر من اكلمام حتى الطريق اللي كدير اجدير وخنيفره. فين ضارب انا واحد الدري صاحبي على رجلينا، ما لقيناش ال transport ضربنا على رجلينا. هما تا الدراري وقال كانوا ضاربين على رجليهم ولا شي حاجة. كنا كان عندنا فين نديرهم والله تنهزهم بالله، حيت الطريق هادي والله تا مجبده. دابا هما طلعوا مع الطلعة وما يسخفوا. كنا ضربنا على رجلينا بال backpack ديالنا حتى ليه وسخفاتنا. حتى من المول طلبناه غير من عند واحد السارح هنا كان كيزرع البهيم، طلبناه من عنده. هو الشاف الشاف حقا جاب مسكين شحال من ربحه في هذه الخرجه هذه، ولكن هاني والله تهاني. هو السي مهدي كاين انا الوسط دابا، كاين عبد الحالي يلاه صاحبي كتزال ليا سميتو عبد الحميد، كاين لا الهايلاند يعني. الله على طريق. الله ما خليت باش سافرت الصراحة، ما خليت باش سافرت. auto-stop الداخلة، كيران، طوموبيل، بزاف. بيكالا اللي ما سافرتش بها، ولكن الموطور راه ما يمكنش والله ما يمكن حتى حلاوته بوحدها، حلاوته بوحدها. الطريق اللي قلت لكم ها هي هنا خنيفره وهنا بحيرة تيقلمامين. المهدي مشى مسكين زارق ليه. سير الشاف، سير الشاف، سير سير سير. السخط ما عندوش فيها قدامي وغادي كثير. عبد الحميد في الاثناء كيسمح بالتجاوز. تجاوزنا كاملين. المهدي دابا في المقدمة نتبادلوا، فهمتي؟ مرة انا قدام، مرة مهدي قدام، مرة عبد الحميد القدام، فهمتي؟ نتبادلوا. كتجي مملة ديما تبقى غادي اللور ولا غادي القدام، مرة يزيد واحد. سير حيد، سير حيد اصاحبي. قال 12 كيلومتر، اش لا بزاف. الا كان الطريق مقاده ان شاء الله كيف ما كانت راه دغيا نوصلوا لها ان شاء الله، في 20 دقيقة نوصلوا لها ولا قل ربع ساعة كاع. حيت انا اخر مرة جيت لها في ترونزيج من ازيله الوقيله، الا ما خفت نكذب. لا من خنيفره، خنيفره استسمح، من خنيفره. ما شاء الله على بلاطو كي داير، واو. يا سلام، تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. من les avantages ديال السفر هو انك يخليوك تدبر في خلق الله. كتشوف القدرة ديال الله سبحانه وتعالى، فاش كتشوف شي جبال في شكال، شي بلايص زوينين بحال ما هادو. نخليو السي مهدي يدوب لنا. سير السي مهدي. كاين واحد الفيراجات زوينين هنايا بالنسبة للناس اللي كيعرفوا يتكيو. ها يجيو للطريق ديال تيكلماميم واعرة. وبالنسبة لاخوان ال préparation، راه كيف ما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي، راه حتى خويا مهدي دابا الدري اللي تلاقينا معاه فاسي، حتى هو هضرت معاه على قبل ال préparation، قلت ليه باللي راه 125 مزيانه، لك شرحت ليه كاع داكشي، قال لي راه مزيان plan مزيان. وتا هو ان شاء الله راه ناوي يدوز دابا ال permis على ما قال، حتى عشراني بحال هاد عبد الحميد راه تا هو دوز ال permis كان ناوي، وكان انا شجعته. الدراري مبقاوش كيبانوا ليا في المراية، خصني نتسناهم. عبد الحميد هو جاي، غيبقى الدري المهدي تقلوا شوية. الله بقى لنا والو ان شاء الله. دابا انا متقل، انا طالقه quatrième ومخليها هابطة، même temps يدي على ال frein وعيني على الدراري. مبقاوش جايين، مفهمتش. ها هو المهدي، وقفت مع بال المهدي. ما شاء الله بلادنا زوينة، خاصها الفلوس وشي GS ودور ليا مع راسك بلا GS بالرجوله. بنادم هو الدريا بالهايلاند، بنادم راه بيكا راه كيدور المغرب كامل بالرجوله. شي هاد ال plan ديال الفلوس واخا هكا كيبقى غير مبرر. الا عندك الوقت تقدر auto-stop باش ما درتيها غدور، تكونوا فاهمين. راه مشيت للداخله وجيت في 22 يوم خاسر 1000 درهم، مشيت زعما يلاه ما كاينش auto-stop كازا داخله، خسرت فيها 1000 ريال. واحد دورنا مع واحد وخلصنا واحد الطوبيس صافي، الشيء اللي خسرنا فيه في ال transport.